تخاف من المرأة يا زول من آلاف البشر، يا زول من آلاف البشر. انا داير اعرف الزول ده عملت شنو. والله يا عديلة ما عملت معه اي حاجة. ما عملت حاجة. ما ممكن تكون ما عملت حاجة، ما لازم تكون يا اما اشتكيت لزول مثلا مسؤول كبير، يا اما جيت مسحت معاه وصرصرت له، يا قطعت فيه. لا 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 لا، واصلا صرصرت عملت لا لا تعمل معاه حاجة زي دي، لكن قطعت ما متاكد، ما متاكد بس القطيعة. انا داير الزول اللي اسمه خضر ده اللي بيميزه شنو منك انت يعني؟ يعني شنو بيميزه كل الناس هنا؟ ما في اي حاجة بتميزه، ابدا بوظف، ما بيعمل اي حاجة، ما بيعمل اي حاجة. وبعد ده التربية خضر، السفر خضر، اي حاجة خضر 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 خضر، يعني ما عارف ده شنو ده. بس خضر ده بيعتلج. عديله انت مجنونة، قلت لك موظف معانا ما بيعتلج. ما تجيب لي ضغط يا اخي، ما قلت بيعتلج، انا قصدي بيعتلج يعني ما قصدي بس يعتلج عشان يترقى وعشان شنو في انت شكل الناس يا اخي، عشان يزيدوا في العلاوات، عشان فهمتني؟ يشكل في المدن، عشان كده بيعمل كده هنا، فهمتني؟ هو بتعتلج هو؟ صح لا لا انت يا اخي. هاي والله يا ابو بيكسر ثلج، بيكسر ثلج، لا لكن انا ما بعرف. تعرف تتعلم هنا، تتدرب، تعرف كيف تكسر ثلج. اطلع الشارع كسر ثلج للناس اللي بلاقيك تبسم له وتشكره كده، الجيران، السوق، اي حتة كسر ثلج بس نظيف. حاضر يا لاغي. شنو؟ بس ايوه كده بالظبط، هي كده. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، يا للأناقة يا للأناقة يا للضيافة، يا سلام يا أخي. فطورك ضارب الشارع كلها. أيوة فيك ريحة ومهندم. يا سلام يا سلام عليك، الله يجبر بخاطرك. يا سلام، يعني أنت الحلة دي أنت مختلف، أنت زول مختلف، أنت زول يعني زول استثنائي. أيوة أنا؟ أيوة أنت استثنائي وأنت زول مختلف، أنت طوال اللي إحنا بنلقاك قدامك. أيوة ده الواجب. والله العظيم كتف معاي. لا والله، وتاني أقول لك حاجة أزيدك كمان، أنت لو في اثنين زيك كده، اثنين بس في الحلة دي، الحلة دي السما السما. أنا؟ أيوة يا أخي الكلام ده دايرك تقوله لأبوي، أبوي شافني أنت ما نافع، أنت ما نافع، خش. لا يا أخي خليني يا أخي. بس أنت قابل أبوي. أنا خش. قول له يا سلام يا أخي، المفروض يكون عارف هو. عارف شافني أنت ما نافع، أنت ما نافع، خش. شعب بس. والله يا صادق ما عشان قدامك، لكن دي الحقيقة. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. حلة ما فيها انت لا والله ذاتها حلة خربانة. يديك العافية يا عباس. يا الله يكرمك الله يكرمك. يعني الشيء اللي بتقدمه انت وبتعمله انت ده ما سهل. ما سهل. الله يديك العافية. اخوان قدام والله في جيبك ما حقتك. عباس المال ده معرض زايد، والله احنا المال ده ندي شلوت داير كم بس يقول المبلغ داير اديك له. الحمد لله مسؤولة، لكن انت قدره قدره حله ما انت ده والله زول الحال منها. والله بس عشت في الحلة دي عشانك انت ده. عباس علي الطلاق تاخذ قروشك كهرباء ما تدفعها. هشوف لك ونص. يا الكرم يا الكرم. الله يبارك فيك. والله المفروض يسموك الصادق الطائي. الله يبارك فيك الله يبارك فيك. من كرم اصلا. ايوه لكن انا ذكرت احسن انا ذاتي امشي معاك مشواري للمرة، اجيب جزلاني واجيك. يا اخي جزلاني شنو؟ الجزلاني انت جزلان ذاتك يا اخي. ما شاء الله ما شاء الله. اهلين اهلا اهلا. اشرقت الانوار يا اجمل. يا اجمل مرأة في الحلة. انت الذوق، انت الكرم، انت المفروض انت ما في زيك اثنين. اهل ذاتهم لو اهلك ضيعوك. لا لا، ما اقدر اقول لك، لانك انت زوله جميلة واخلاق ونعمه الاخلاق هنا. والله لو ولد عمك ده كان المفروض يكون، ولد عمك ده المفروض يموت لو زوج غير زوج غيرك. انت ما شاء الله، انت اهلك ذاتهم، والله اهلك غلطانين يدوك للصادق. عباس، تتغزل في مرتي؟ لا لا، انت صداقه كلها. انت اسمعني، عين، اسمعني، عيني، قول لك ده كسرت لي. شنو؟ انت تستاهل، كسرت لي. انت ما بتفهم ولا ما انا كسرت لي. لا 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 لا، قلت لك ماشي كويس، فجاد الله. بس داير اعرف انت هبطت شنو؟ كسرت لي منو يا عباس؟ كسرت له، ما كسرت له نجوى. نجوى، قلت لها شنو؟ كسرت لها؟ قلت لها يا صباح الخير، يا شمس البدور، يا ياسمين، يا وردة، يا وردة نبتت على غصن جميل ناضر. قلت لي العادي ده. ده كله قلت لنجوى؟ هاي. الكلام ده كله قلت لنجوى؟ هاي، قلت لنجوى، ما انت عادي. انا ما بخليك، اللي بخليك. انا قلت لك كسرت لي حريم ولا لا؟ Wow.